العربية أحمد أبو الغيط في زيارتهم اليوم. أؤكد أن رفض إسرائيل لزيارة هذه اللجنة إلى الضفة مما اضطرنا لتأجيلها هو فقط تجسيد وتأكيد كما ذكرتم لتطرفها ولرفضها أي محاولات جدية لمسلك السلام ومسلك الدبلوماسية. واضح أنهم لا يريدون إلا العنف، وهذا يزيدنا عزيمة الحقيقة في مضاعفة جهودنا الدبلوماسية في المجتمع الدولي لمواجهة هذه العنجهية ولضحضها بإذن الله. هل كان في تنسيق بين الوفد الوزاري والجانب الإسرائيلي؟ كان اللقاء مع فخامة الرئيس لقاء مثمرا ومهما وموسعا، وتطرق إلى كافة الملفات والمواضيع، بالتأكيد على رأسها أهمية الوصول إلى وقف لإطلاق النار في غزة عبر إطلاق سراح الرهائن وخروج القوات الإسرائيلية والنفاذ الكامل للمساعدات إلى الشعب الفلسطيني. كيف ممكن استثمار التصرفات الإسرائيلية ليس آخرها الموقف من زيارة اللجنة إلى رام الله، أثبتت بوضوح أنها فهمت من الموقف الدولي هذه الإشارة أن هناك انفتاح على حلول بديلة. الأكيد أننا كعرب وكمسلمون لن نقبل بحل إلا حل قيام الدولة الفلسطينية، وعلى الدول التي تتبنى سياسة علنية مفادها أن لا حل للصراع العربي الفلسطيني الإسرائيلي إلا حل الدولتين أن تضع خطا تحت هذا الموقف بالاعتراف بفلسطين. مبادئ القانون الدولي والقانون الدولي الإنساني، وبالتأكيد كلنا ندين هذا المسلك الإسرائيلي المرفوض تماما برفض دخول اللجنة إلى مناطق السلطة الفلسطينية وإلى رام الله للقاء الرئيس أبو مازن، وهو بالفعل إنما يدل على العجرفة والغطرسة والرفض الكامل لكل مساعي السلام، وبالفعل للأسف الشديد لا يوجد شريك للسلام. العربية الإسلامية بشأن غزة وأعضاء اللجنة معالي الأحد. أشقاؤنا في السلطة الوطنية الفلسطينية أبلغوا إسرائيل بالزيارة وطلبوا القيام بهذه الزيارة، وإسرائيل أبلغتهم بأنها ترفض القيام بها، ونحن أيضا كدولة كانت ستكون منطلقا لهذه الزيارة وسننتقل من الأردن إلى الضفة الغربية المحتلة. أيضا أبلغنا الإسرائيليين بأننا نريد أن نقوم بهذه الزيارة، والرد علينا أيضا كان برفض القيام بهذه الزيارة. فبالتالي هم كانوا يعرفون الزيارة، يعرفون الوفد المشارك بها، يعرفون توقيتها، يعرفون هدفها، ومع ذلك اتخذوا هذا القرار اللا قانوني اللا شرعي التصعيدي المستفز ومنعوا الزيارة. تحدثتم أو وصفتم الخطوة الإسرائيلية إسرائيل تعمل على أن تجعل من غزة منطقة غير قابلة للحياة ودفع الشعب الفلسطيني إلى خارج وطنه، وهذا أمر نرفضه. علينا أن نعمل جميعا وفق هذه الأولوية، كيف نثبت الشعب الفلسطيني على أرضه، والخطوة الأولى اتجاه ذلك هي وقف العدوان على غزة، عودة السلطة الوطنية الفلسطينية لتمارس مسؤولياتها كحكومة تحكم في غزة وتلبي طموحات شعبها، طبعا على قاعدة أن الضفة الغربية وغزة لا يتجزآن، هم جزء من الأرض الفلسطينية المحتلة، بالإضافة إلى القدس الشرقية التي يجب عليه أن تقوم عليها الدولة الفلسطينية. زيارة التي نحن التقينا في الرئيس عباس اليوم.